تبعش معايا هذا الفيديو، راهو ترند عندنا direct. هذو الشرطيين جابوا القطة هذه وقطعوها طريق، normal، حاجة إنسانية وحاجة شابة وحاجة fort. تبع معايا. الحاجة اللي حيرتني ماشي كيفاش قطعوا الطريق ولا في القط ولا في الشرطيين، لا لا. المشكل انه الحاجة اللي دوختني كامل راهي في les commentaires. تبع معايا les commentaires واش كاين، تبع راسك يحبس. شوف دروك معايا، تبع، قرا لي الاسم تاع ال compte الاول هذا اللي فوق هنا، قرا القط اللي قطع الطريق. اقسم بالله ما تتوقعها كامل. تبع واش كاتبين هنايا: صحيت شاف، راني غير ندعيكم. زعما شغل حبست غير هنا، مازال. تبع معايا شكون اللي رد عليه ثاني. تبع ال compte الزوج هنا اللي راه جايب 4000 j'aime، الشاف اللي قطع القطة الطريق. تبع معايا واش رد عليه: بلا مزية، هذه خدمتنا. اقسم بالله jamais شفت الشعب يدير صوالح bizarre كيما الشعب الجزائري. ما حاجة ما توقعهاش كامل، حاجة ما تدخلش في راسك كامل، تجيبها غير عند الجزائريين، غير عندنا حنايا، ما كاش عند شعب واحد اخر. مثل الباقي كامل هذه وطني كاتب الدنيا ولات موجوع، حط تصويره تاع الكلب هذا، زعما شغل غاضو الحال هكذا. وكان اللي اتفقوا معاه في هذه الفكره، جايبه تقريبا 4500. بالاخير هذه اجمل صوره مخدومة بال intelligence artificielle، يعني تبين لك الروح تاع العمل ولا الروح الانسانية اللي عند الشرطيين هنايا بهذا الفعل الانساني والاخلاقي اللي قاموا به مع القطه. بارك الله فيكم وربي يعينكم وربي يقدركم على عملكم. السلام عليكم.